سويه. On va trouver le travail pour 100 000، 100 000 غادي ندبروا لهم على الخدمه. من بعد هذا قال لهم: لا، انا راه عارف، انا راني عارف، بغيت غير نثبتهم ونطمعهم، ولكن في الحقيقة حنا غادي نلقاو الخدمة بعدا. اولا 100,000 زرواطه اللي جبناهم جداد، يعني الزراوط خصهم يخدموا تا هما، هذه راه خدمه. حنا المهم نحققوا الشعار ديالنا، زرواطه لكل عاطل. ايه معلوم علاش كل عاطل تخدموا زرواطه، معلوم على الزرواطه ما تخدمش، حتى هذا راه شغل. وحنا مثلا الراس اللي ما كيتفلقش راه كديه. على كل حال حنا غادي نعملوا كل ما في وسعنا على تقريب الزرواطه من رؤوس العاطلين. ومن اللي عياو السليخيه ديالنا اللي جبنا، وحنا اتفقنا كلنا على هذا المبدا هذا، غادي نعملوا مبدا التناوب. وملي يعياو السليخيه اللي جبنا حنا ديال الصباح، غادي نجيبوا سليخيه اخرين ديال العشية يتناوبوا على الزرواطه. معلوم هذا هو التناوب. وهذوك السليخيه علاش خصنا حنا جبناهم، خصهم يحركوا الحركه. احنا اللي علينا بدلنا الزراوط، جبنا زراوط جداد، 100,000 زرواطه كلها جديده، لان دوك اللي كانوا قبل منا داروا؟ كيجيبوا الزراوط من الخارج، كيضيعوا العملة صعبة وكيضيعوا الفلوس. علاش؟ هادشي ماشي معقول، هادشي كيهلك الاقتصاد الوطني. كيفاش حنا نصايبوا الزراوط في الخارج؟ علاش نصايبوا الزراوط في الخارج؟ نصايبوا زراوطنا هنا. حنا خصنا نساهموا في اقتصاد البلاد، الايادي العاملة تصاوب الزراوط هنا. حنا بعدا على الاقل ساهمنا، هذه مساهمة فعاله وحركنا الحركه. هادو زراوط البلاد، يعني حنا عندنا زراوط ديال التوافق، توافق كتضرب الفوق والتحت وما تخليش la trace، وكاع الا خلات la trace كتخلي la trace ديال التراضي. احنا متراضيين. كتكلموا على المعوقين، على حنا مثلا ما مهتمينش بالمعوقين. المعوقين تا هما دايرين لهم زريوطات ديالهم، عاملين لهم زريوطات انسانيين كيجيبوها فيهم، وكنعرفوا واش كنديروا حنا. المهم تا واحد ما يفلت. وفي الحقيقة او في الحقيبة اولا واخيرا كاين اللي ما خدامش وتالف، ولكن كاين اللي دبر على راسو وعالف. ايوا واش بغيتو اكثر من هذا الشيء هذا؟ على هذه ماشي خدمه. على كل حال حنا حركنا الحركة ولو بالزراوط. ايوا دابا سيدي احنا حققنا شعار زرواطه لكل معطل. اما بالنسبة للكادحين اللي دايزه عليهم الدكاكه هذه سنين، هما لقاو لهم الحل، ولاو كيدوزوا عليهم الطوبيسات، كيطحنوهم الطوبيسات. الله يرحمهم، هادو شهداء ديال الطبقة الكادحه. المهم حنا دبرنا على الحقيبة، واللي بغى يقول الحقيقة حنا وصحابنا حنا موجودين نعملوا على حمله. على كل حال هذا هو التناوب والا فلاس. كنتسناو الانتقال الديمقراطي، ما عرفت واش انتقل ولا سقط. هاد الانتقال الديمقراطي واقيلا غادي يعاود القسم، محاش غينتقل ولا عاود القسم جوج مرات خاصو يخرج، ما يمكنش يبقى بزاف. الرمال من ذهب، المعطل يتسنى شاب، والبيطالي قدام الباب، ومجلس الشباب تلفلوا الحساب. وشكون السبب؟ قالوا الحوار كذاب. القفال تسنى فينا، رافضة سياسة بلاتي بلاتي علينا، نسخنوا كرسينا وحتى تا وزاريت بنينا. واش الانتخابات غدا جاية؟ راه قالوا لينا ما تبقى فيها خديعة، وإلا كانت الخديعة ما ديروا حصانة ما يطرى باس.